السلام عليكم. خطره قال لك وحده كسموها عايشه، حاكمه ال volant وتسوق، ايا حرقت ال feu rouge ويسيريها ال policier. قال لها: اختي سيري à droite. السلام عليكم. قالت له: السلام، وثائق السيارة من فضلك. قالت له: هاك خويا. قالت له: شادرت؟ قال لها: راكي حارقه feu rouge. قلت له: ودي والله ما الله يسهل عليك، انا غادي نقلع لك 3 points. عاودي قالت له: كيف تقلع لي 3 points؟ هذه حقره ولا كيف؟ قال لها: نقلع لك 3 points. قلت له: الشرطي يروح قدم عندي. قال لها: oui اختي. قلت له: الا بغيت ربي، انا كسموني عيشه، كي تقلع لي 3 points يولوا يعيطوا لي عيسى، شا الفايته؟ تبغيها لاختك؟ تروح عند الجان بي يشري البيض، صاب شيبانيه مريحه وحدها سله تاع بيض. قال لها: الحاجة هذا البيض تاع من؟ قالت له: تاعي. قال لها: ما نصيبش عندك البيض تاع الجاج؟ خطره قال لك واحد حشام مع واحدة حشامه تزوجوا، اللي تدخله مكاش واحد انطق، ساعة هما ساكتين، واحد حشمان مخو. ايا قال هذا الجن: والله الا هرست انا هذا الحاجز تاع الحشمة، سيدي الحية هذه. قال لها: عمري مشي عبد الله خوك دا الباك السنة؟ قالت له: وينه فيهم؟ tellement الحشمة لدرو قعدوا عزاب.